أمام أمامك أنت اللي تعمل. حنان غبي. طيب أنا اللي عرفت يبقى أنا اللي تعمل. حنان واحدة كمان. هضربك يا عباس. عجبني الدور ده. لايق عليك. هو السندوتش اللي احنا بنعمله وانت لسه هو في الثلاجة ولا ساكت؟ ولا باظ اصلا؟ باظ. الموز. حنان. تعالى بجد اقول لك حاجة. تعالى اقول لك حاجة. تعالى اقول لك حاجة. تعالى اقول لك حاجة. في ايه؟ تعالي اقول لك حاجة. مش حلوة يعني؟ حاجة مش حلوة بعد الإبادة. طب ما تيجي وتشوفي ايه اللي أنا عايز أقوله طيب. قولي قولي أنا سامعاك. طب ما تقول في ايه؟ مين؟ ماجدة؟ ماشي. مرنك على حمائي. ديل. مرني على مجدة ومرنك على حمائي. ديل. يلا. أنا مش نسمع مجدة. حتى لو اول حاجه كده بس عشان نقول ايه نحفظ بس مش نغني نحفظ نحفظ اللحن انت ايه اللي بوظه كده ميرسي حنان لا انا لا لا خلاص خلاص كلميش معايا عشان لو كلمت معايا هضربك ايه لو كلمت معايا هضربك او ما اضربك انا ليه هضربك يا عباس ايه هضربك انا بقى والله بهزر معاك والله بهزر معاك يا عباس عباس لا بجد انا مش قلت لك قومي هنا تعالي هنا انا اسف مره ثانيه اهي طب قولي عايز ايه بقى ثانيه في ايه تعالى اقعدي هنا اقعدي هنا اقعدي رافائيل زعلان مني صحيح زعلان مني اه جدا وكنا لسه بنحكي في الموضوع ده طب ما يولع ايه يولع شو يولع يعني يعني اخبط دماغك اخبط دماغك في الحيط بس انا قلت لك انا قلت لك هلا انه انا زعلان منها قلت لك خليها تقوم تبرم بعد مره انه انا بنكذا انت بتحلف وانا بنكذا ها لا ما انت ما قلتليش طبعا انك زعلان منها ما بتهتمش بالكلام ده اصلا مش فارق معاك اه اصلا يعني مش فارق لا ده هو كلام بس انا كده فاهم بقوله يعني كلام كده يعني لكن انا فعلا كنت عايزك تقومي تلفي لفتين كده بس قومي لفي لفتين لا مش هلف لا بجد هتخسي شويه لا مش محتاجه مين انا باين عليك اه انا راضيه بنفسي جدا تحت يعني الحمد لله بتشوفها تحت وهي ماشيه على الكاميرا باين عليك لا على فكره انا والله عارف لما عملنا اللي اسمه ايه ده مين فضل للاخر ما تقولي بقى انت اللي كسبتي اصلا مش انا اللي كسبت يعني علي انا من الاربعه الاوائل فاهمني انت من الاربعه الاوائل اول اربعه نزلوا اه ايه اسفه ما سمعتش اول اربعه نزلوا طب والله العظيم انا اللي يعني انا بعدين رفيال بعدين فتن بعدين انت ليه متخيله ان احنا كنا بنعمله ده انت تبقى قاعده على ركبك وحاطه ايدك ده يبقى انت كانت مزينه ايه ايه لا بجد قاعده على ركبي انا والله كنت عاملاها صح بجد والله العظيم بسم الله ما شاء الله عليك لا يبقى خليكي قاعده ما تقوميش تلفي ميرسي قوي لا انت كده مش محتاجه ربنا يخليك معلش بقى يا رفايل هلا شو بدهم بصوتي يا حنان صوتي يا جماعه انتوا هتجيبوا حنان مش فارقه صح؟ ولا انتوا فارقين معايا انت وهو انتوا الاثنين خلاص بقى ما تعرفنيش بقى حبيب عمري ما تعرفنيش بقى عمري يا عمري مش خساره فيك بس ما حلوه ما حلوه هيبقى عندك نسبة 50% من ايه؟ ونسبة 50% انقفش اطلع بره خالص من غير من ايه حتى احنا مش احنا قلنا ممنوع الوشوشة؟ مش احنا قلنا ممنوع الوشوشة صح؟ بجد بتوشوشي؟ مفيش وشوشة المايك هنا والناس كلها سامعة بجد والله يبقى انت اللي ظلمتك على فكرة انت عم تظلمني كتير